اليوم راح اعلمكم شلون تجيبون سكنات زي المشاهير، زي كذا، زي مثلا زي ذا ال skin، او يعني طبعا النت شوية ضعيف، يعني اعذروني اذا شيء بطيئة. okay، يعني زي كذا واحلى وزي كذا. ما اعرف وين جوي، ما جبت دوري دوري اقدر اجيب اكثر شيء اكثر، يعني كل شيء كل شيء، بس اهم شيء ما تنسون like والاشتراك وتفعيل الجرس. يعني شوفوا شكلي، wow، يعني شكل خرافي والله. هسه راح اعلمكم شلون، بس ما تنسون ال like والاشتراك. اول شي راح اسوي جيب شورت خفيف، جيب شورت خفيف. okay، هسه اول شي راح تروحون على متجر بلاي، تجون هون. ايش اكتب يا بتول؟ تكتب ذا العنوان، مش واضح ذا العنوان. بعد ما عملتوا هيك راح تجيكم كل دول الاسكنات وكل حاجة حرفيا، بس انتوا راح ايش تاخذون؟ ذا ال skin، اقصد ذا البرنامج. طبعا اهم شي ال like والاشتراك مو تنسونه، اعشق ال like والاشتراك. يلا. وحبيت طبعا اجرب لكم اجرب هذا البرنامج، بس المهم راح نروح نفوت على هذا قبل. okay، راح اوريكم اياه. هذا هو ذا شكله، هو ذا اسمه، هو دي كل حاجة عنه. فندوس فتح. طبعا انا كنت بيه قبل شوي. كل هذه السكنات تقدر تاخذها مجانا، كل هذه السكنات مجانا مجانا. طيب شلون يا بتول اخذ السكنات دي السكنات مجانا دي؟ مثلا فلنفرض ان انت بدك ذا ال skin او ذا ال skin او ذا ال skin، كل السكنات مجانية حرفيا. تضغط على ال skin اللي بدك اياه وراح يطلع لك، اول ما تنزله ما راح يطلع لك اعلانات مثل ما نزلت. Okay، اول ما تضغطون عليه راح يوديكم على الواجهة مالتكم. ويا جماعة شوفوا، انا ضغطت على ذاك ال skin وجاب لي كل ذن السكنات، وكل ذن السكنات فينا اننا ناخذهم. اول شي راح نجرب اننا ناخذ ذا ال skin. طيب شلون يا بتول ناخذ ال skin؟ اول شي اختار ال skin اللي بدكم اياه. مثلا انا راح اخذ ذا، طبعا راح اشوفكم شكل لكم من تمشون بيه. Okay، هسه اول شي راح تضغطون فلنفرض على هذا الزر وعلى هذا الزر وما اعرف بعد. Okay، هذا الزر تسمون منه، وهذا الزر نقل لكم اياه. Okay، ما نقل لكم اياه. بعد ما تدوسون كل شيء تختارون الاسم ده كترتيبات. Okay، راح تدخلون الهاي وراح تلقون هذه، راح ينقل لكم اياه فورا. بس اكو شغله بسيطه، لا راح يطلع لكم هون اذا عندكم ماينكرافتات كثير او اشياء. طيب يا بتول، بصوا يا جماعه، جانا كل حاجه مجانيه، اقسم بالله مجاني. تمشوا هون، تدخلوا هون، تروحوا على هون، تروحوا على هذه، نروح على هذه. تعالوا شوفوا يا جماعة، يا جماعة الخير، كل ذن السكنات زين شخمنا. كان اقدر اخذ هذا وهذا وهذا وهذا، هذني من زمان جبتهن، وهذني كمان قلت اسوي فيديو بس خرب الفيديو. Okay طيب شوفوا يا جماعة، شوفوا شوفوا شوفوا. طيب يا بتول، هسه اريد اخذهن، كل ما عليك انك تاخذ ال skin اللي بدك اياه وتدوس عليه. لحظة، تضغط هون على هذه. skin صار جاهز يا جماعة الخير. شو هذا؟ هذا skin ولا لا؟ skin ولا لا؟ طيب يا بتول، شوف، ورينا كيف حنصدقك. okay، هلا راح نروح نهرب الى ماينكرافت، مو ماينكرافت، هيك mod حلو. okay، لحظة. راح افوت انا لهذا ال mod او ال mod، راح افصل. okay يا جماعة، شوفوا شلون، والفيديو الجاي هم راح اعلمكم شلون تاخذون هذولي، هم اللي ما كانوا هون، تجيبونهم تحطوهم هون ويصير وكأنكم قاعد تلعبون MBC. طيب، هنروح اول حاجة على اعدادات و Steam. okay، طبعا تليفوني عشان صار له شوي okay، راح اكبر لكم الشاشة واخليكم تشوفون الوجه مباشرة. Hi hi guys، انا اسمي وهذا عمري، هذا شكلي. وما تنسون تحطون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. Bye bye يا جماعة، ال like والاشتراك يا جماعة، يا جماعة، ال like والاشتراك يا جماعة، ال like والاشتراك، ال like والاشتراك، ال like like like، اشتراك على مودي. انا شكلي cute cute cute، ما يرفض لي طلب. Please يا جماعة، ال like والاشتراك ما راح يفرق معاكم بشيء. يعني المشاهير يحصلون like واشتراكات على مقطع واحد، مقطع صغيرون يشارك او مثلا مدته دقيقة، يحصلون عليه اكثر المليون like وآلاف المشاهدات. اما انا قوة احصل لي على مشاهدتين ثلاثة. فيا جماعة please، ده الوجه البريء علشاني.